تبارك الرحمن. شوف هادو قرع ولاد العش، يلا كملوا خرجتهم دابا يتشمشوا شوية، لحق الشمس ضروري للطيور ضروري، هما باقي ما خرجوش للهضره، pero ضروري خصهم يتشمشوا واحد شوية ياخذوا الفيتامين. تبارك الله الرحمن. هذا واحد، هذا رقم جوج. شوفوا تبارك الله كي دايرين. شوف يلا الموالي عطيونا الراي ديالكم. هادو كاع كاملين بثلاثة ولاد العش، خوت كاع كاملين بثلاثة، هما كانوا خمسة، خرجوا جوج نتوات وثلاثة الذكورة. دابا تبارك الله يلا هذيك اللعبة ديال بجغ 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 باقيين ما كملوش الهضرة ديالهم. راه شفت اليوم الجو زوين، يعني خص ضروري تعطيهم الشمس، لحق السطيله لابد لها من الشمس، ضروري شميشه، ضروري تشمشهم واخا 10 دقائق وتعاود تدخلهم. رقم 3 شوفوا تبارك الله تا هو كي داير، شفتوه يعني كيتشابوا في صاله وحده، تحميره وحده. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. غزالين تبارك الله. يلا الاخوة اللي عنده شي اقتراح يقولوا لينا. هادو يلا كيحمروا ولاد العش، يلا كيحمروا وباقي ان شاء الله باقي ما تصنتناش ليهم، باقي ما سمعتهمش. هما كنسمعهم كيبجغطوا شوية، pero ما باقي ما الهضرة ديالهم ما خرجتش هي هذيك، يعني مازال خصهم مازال يتغطاو ويدخلوا. اعطيني الراي ديالكم شنو نديروا، كيفاش جاوكم. هذه ختهم، هذه هي النسوة اللي خرجت معاهم، هذه الخد ديالهم. شوف تبارك الله حتى هي كي دايرة. شوفوا كي دايرة تبارك الله. شوف انا من الزينات صغيرة من الفوق. رقم 5 تبارك الله. شوف قبيحة شوية pero معاهم الله يبارك. لا هي قبيحة شوية، لا شافت شي كما كنقولوا شي جسم غريب. شوفوا تبارك الله كي دايرة حتى هي، شو الزين اللي فيها. هادو 5 كاع كاملين ديال عش واحد. يعني اللي عنده شي في هاد العام ان شاء الله باغي نجاوزهم، واش ممكن يعطيو شي حاجة او لا مازال ما يعطيو والو؟ واش لانهم خوت ضروري خصني نبدل ولا شنو؟